Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. Comme sur mon compte Insta, je vais vous comme prochaine vidéo sur ma chaîne YouTube où la plupart منكم كانوا des étudiants ou الناس بغاو يعرفوا la procédure Campus France. Alors je vais essayer de vous donner les détails concernant la procédure Campus France. Je suis étudiante vers Marseille, je suis en BTS NDRC c'est ma première année وبحال كاع les étudiants étrangers ou marocains دزت من كامبيوس فرانس تاكلام وميمكنش تجي لفرنسا بلا ما تدوز من كامبيوس فرانس فريمون واحد ليتاب لي زعما تري امبورطونط. اول حاجه خص يكون عندكم تي سي اف اللي هو تيست دو كونيسون دو فرونسي اللي ما كاينش اللي ما كيعرفوش و نورمالمون خص تكونوا جايبين فيه مينيموم بي 2 واخا كاينين دي زونيفرسيتي اللي كيقبلوا بي 1 و ميم دي زيكول بريفي. دابا غادي نوريكم كيفاش نديرو لانسكريبسيون. اول حاجه غادي نمشيو لو كونت ديال اتيدون فرانس، غادي نديرو جو مانسكري. ابري غادي تختاروا ليسباس ديال كامبيوس فرانس ديال الدوله ديالكم. كنتو في المغرب ديروا المغرب، في اي دوله كنتو فيها. ادميتون سي لالجيري غادي نديرو لالجيري. وابري غادي تعملوا كاع لي زانفورماسيون ديالكم، دات نيسانس، ادريس ميل، نون برينون، تو سا. ومن بعد غادي تبركوا على كريو مون كونط وغادي توصلكم لا فيريفيكاسيون في لا بواط ميل ديالكم، ومن بعد غادي تكون صافي تكريا لكم الكونط. ابري ملي كتكريو الكونط ديالكم كتدخلوا ليه، كنمشيو لجو سي كانديدا. كاين جو سيزي مون دوسيي، هنا نجيكم كاع لي زانفورماسيون ديالكم. جو سيزي مي زانفورماسيون بيرسونيل، كنديروا دات نيسانس، lieu de naissance, nom, prénom, tout ça, كاع لي زانفورماسيون ديالكم وحتى طلع لكم كومبلي عاد صافي تعرفوا راسكم ما نسيتو والو. ابري كاين جو رومبلي مون باني دو فورماسيون، هنا فين كتختاروا لي فورماسيون اللي بغيتو ديروا. كي تجي تختاري شي وحده غادي نديروا اجوتي اون فورماسيون وغادي نديروا باغ اكزومبل دي تي انفورماتيك. ومن بعد لتحت تبقاو يطلعوا لكم لي فورماسيون اللي كاينين. ابري كيطلعوا لكم كاع لي فورماسيون اللي كاينين وكتبقاو تسيليكسيونيو لي فورماسيون اللي بغيتو. باغ اكزومبل غادي ناجوتا الباني ديالي وصافي اجوتات تبقاو سيليكسيوني كاع تعمروا الباني ديالكم. عندكم في الحق في 7 ديال لي فورماسيون تقدروا تنوعوا ليسونس دي تي ولا دبلوم دانجينيور اللي بغيتو. ابري تكونوا عملتوا كاع لو طابلو ديالكم. لي طابلو اخرى هي خصكم تخلصوا كامبيوس فرانس اللي جو بونس 1900 درهم. من بعد غادي يتريتو الدوسي ديالكم، غادي يطلعوا لكم باللي صافي غادي يتريتو الدوسي ديالكم جو بونس هنايا بالخضر. و ابري يدوزوا لكم واحد لونتروتيان، غادي يسولوكم على هاد لي فورماسيون اللي درتو، شنو بغيتو ديروا من بعد، واش ناويين تبقاو في فرنسا. خصك تكون عارف البروجي بروفيسيونيل ديالك، ماشي غير زعما غادي تقرا هذاك الشيء وما عارفش راسك شنو غدير من بعد. اللي هاد لونتروتيان هذا راه لي تري امبورطون، حيت داك اللي كيدوز لك لونتروتيان ولا هذيك اللي كدوز لك لونتروتيان كيدير لك في الاخر واحد واش زعما كومون دير. ابري ما كديروا كاع هادشي في افريل ولا ماي كتبداو لي زونيفرسيتي يجاوبوكم. كتبقاو اذا ما تقدروا توصلوا في لادريس ميل ديالكم لا بوط ميل ديالكم ولا في الطابلو نورمالمون راه كيطلعوا زعما واش تقبلتوا ولا ما تقبلتوش. ابري ما كتكون شي وحده قبلاتكم كتمشيو جو سوي اكسبتي. ابري ما كتكون جاتكم شي اكسبتاسيون كتمشيو جو سوي اكسبتي. ومن بعد كتلقاو سوا اكسبتاسيون جاتكم اكسبتاسيون في لابواط ديال كامبيوس و كامبيوس اللي تقدر تكون زعما شي دفعتو شي كول بريفي وجاتكم اكسبتاسيون زعما ما كتدوزوش من جو سوي كانديدا كتمشيو جا جو سوي اكسبتي وكديروا البابي ديالكم وكتعملوا كاع دوك لي انفورماسيون كيفو حتى تجيكم لا فريز ديال الرونديفو عند تيليس كونتاكت اللي صافي غتمشيو ديبوزي الدوسي ديالكم ديال الفيزا. ابري ما كتجيكم لوتوريزاسيون ديال لا بريز ديال الرونديفو عند تيليس كونتاكت اللي كتكون بحال هكا. كتبداو توجدوا لي بابي ديالكم ديال الفيزا كاينين في لو سيت، كاين الكارون ديالكم اي حاجه كاع داكشي. ومن بعد ملي كيجي الرونديفو كديبوزيو الدوسي ديالكم، من بعد كيترونسفير للكونسولا
وكتسناو واحد السيمانه ولا ما كاملاش على حسب كل مدينه. ملي كتجيكم الفيزا ديالكم دو بريفيرونس تمشيو شهر ولا على حسب المده اللي عندكم المدينه ديالكم باش تعرفوا عليها وتعرفوا البلاصه فين تقراو فيها، وخصوصا تقلبوا على الكرا وتبداو لي ديمارش ديال مثلا ديروا تفاليديو الفيزا ديالكم في واحد لو سيت، وتبداو ديروا لا بروسيدور ديال لا كارت فيتال اللي كتدي فريمون وقت بزاف. وحيتاش خصكم ديروا في واحد لو سيت ديروا داك لي ديمارش في لو سيت، ومن بعد ابري 5 موا ولا 6 موا عاد كيصيفطوا لك لا كارت فيتال ديالك في الدار ديالك. لا بيرسون اللي كدوز ليك لونتروتيان في الاخر ديال لونتروتيان كدير لك واحد لافي فافورابل ديفافورابل، ويقدر ياثر لك على الفيزا ديالك واخا الا كان ديفافورابل. ولكن كاينين بزاف ديال لي كريتير يقدر يكون ديفافورابل وما ياثرش لك على حسب بزاف ديال الحوايج. ابري فوالا يا كو سا افير ابار الكرا اللي صعيب الواحد يلقاه. دونك فوالا احسن تجيو قبل لا رونطري ديالكم باش قادو كاع المسائل ديالكم وتعرفوا فين البلاصه اللي غادي تسكنوا.